السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالباتي العزيزات، سوف نتحدث اليوم عن التلوث المائي. كنا قد تحدثنا سابقا عن بعض المشكلات البيئية المعاصرة، مثل مشكلات الغلاف الحيوي ومشكلات الغلاف الجوي. ستكون نتاجاتنا لهذا الدرس مفهوم التلوث المائي، مصادر التلوث المائي، الآثار الصحية للتلوث المائي، والإجراءات التي يمكن اتباعها للحد من تلوث مصادر المياه. مفهوم التلوث المائي. في البداية يجب أن نتحدث عن مفهوم التلوث بشكل عام. التلوث هو عبارة عن دخول مادة جديدة وغريبة على مكونات المادة الأصلية، بحيث نلاحظ تغير في خصائصها. والتلوث المائي هو أيضا دخول مادة جديدة وغريبة على مكونات المادة الأصلية، ويصحبه تغير فيزيائي وكيميائي في نوعية المياه، بحيث نلاحظ تغير للونه أو طعمه أو رائحته، بحيث نعلم أن الماء لا لون ولا طعم ولا رائحة له. هناك نوعان من أنواع التلوث المائي: تلوث طبيعي وتلوث كيميائي. التلوث الطبيعي هو تغير في درجة الحرارة، زيادة الملوحة أو زيادة المواد العالقة. أما التلوث الكيميائي هو التلوث بمياه الصرف الصحي أو التسرب النفطي. مصادر التلوث المائي سوف نتحدث هنا عن بعضها، مثل النفايات التي يلقيها بعض الأفراد في مصادر المياه. 2. ناقلات النفط، بحيث لا يكون صيانة دورية لناقلات النفط، أو يكون هناك اعتداء على بعض ناقلات النفط فتسرب حمولتها في البحار. 3. المصانع، بحيث تستسهل بعض المصانع إلقاء نفاياتها في البحار ومصادر المياه القريبة منها. أيضا دخان المصانع يصل إلى المياه بشكل أو بآخر. الصرف الصحي، بحيث تصرف بعض الدول مياه الصرف الصحي في مصادر المياه القريبة منها. من الآثار الصحية للتلوث المائي هناك الكثير والكثير من الآثار الصحية، سوف نتحدث عن بعضها هنا، مثل الأميبا والديدان نتيجة شرب مياه ملوثة. أيضا مشكلات في وظائف الكبد والكلى، الطفح الجلدي، الالتهابات التنفسية واحمرار العين. يمكن أن يكون هناك شخص ذهب إلى أحد البحار، عندما عاد وجد احمرار في عينه أو في جلده وطفح جلدي، وهو لا يعلم أنه تعرض لمياه ملوثة، وقد تكون ملوثة بمواد كيميائية خطيرة. أخيرا، الإجراءات التي يمكن اتباعها للحد من تلوث مصادر المياه. في البداية يجب أن نكون لدينا قدر كبير من الوعي والمسؤولية تجاه مصادر المياه الموجودة لدينا، ولا نقتصر حديثنا عن مصادر المياه السطحية، أيضا مصادر المياه الجوفية التي قد يصل إليها التلوث. يجب علينا الحفاظ على أكبر كمية من المياه بنوعيات جيدة ونظيفة لأطول فترة زمنية ممكنة. أيضا أن نكون حذرين مما نلقيه في المصارف والحمامات، أن لا نفرط في استعمال المبيدات الحشرية التي تصل إلى مصادر المياه. أيضا تنظيف القمامة القريبة من الشواطئ، بحيث لا تذهب هذه القمامة إلى البحار وتعمل على تلويثها وتلويث الثروة السمكية. في النهاية، أطلب منك أن تقترحي حلولا أخرى للتخلص من التلوث المائي، وهناك العديد من هذه الحلول، واكتبيها في دفترك. أيضا أجيبي عن أسئلة الدرس على دفترك، ووفقكم الله.